لانفورماسيون المعلومة ولا الوعي بفكرة على حاجة. كيما الوعي بالصاروخ مثلا، انا نعرف لي فما حاجة اسمها صاروخ، هذه معلومة بسيطة برشا. كل واحد عنده فكرة على الصاروخ وكل واحد فاش راه يصلح. فما عباد الصاروخ عندهم هو حاجة متاع حرب متاع دمار، فما عباد يراو لي هو حاجة متاع نقل نجمو نتحركو بيه مع اسرع وبلايص مع ابعد برشا. اما الفكرة على الصاروخ ماهيش هي الصاروخ بيه، الصاروخ حاجة فيها برشا اجزاء ومواد وعلاقات بيناتهم ما نجموش نستخيلوها لكل فرد وحده. وكيما انه الفكرة على حاجة مش هي الحاجة في حد ذاتها، كيما انه فما بوسيبيليتي كبيرة باش تكون اغلبية افكارنا كي نجمعوا افكار العباد الكل ماهيش موافقة للحاجات كيما هي في طبيعتها. هذا اللي يخلي العباد يمشيو في الشارع وكل واحد عنده كون كامل عايش فيه في راسه. هذاك عليه كي نقولوا العباد علوم، اغلبية العباد يجي في مخها كتيبة بيضة في تابلو اكحل، بروف حفاظ كيما اغلبية التلامذة، طرف كتيبة العباد الكل تحفظ كيف تعملها مش كيف هي جات اصلا، باش تاخو 20 في الدوار وتبدا حافظة كل شيء ومش فاهمة حتى شيء. هاو وقت الدوار، هاو دروس الدوار، حاجات كيما النسبية ولا فيزياء الكم اللي تخليك تتصرف في الدنيا وانت فاهمها وتخرج منها البوتنسيال كامل نتاعها، تولي طرف كتيبة تتحط في الدوار باش تاخو بها عدد على 20 ما يفيدك في حتى شيء، ونش كي باش ترشح روحك باش تزيد تبهم اكثر العام الجاي. صحيتوا العباد الكل مشاركين في النظام التعليمي بالطريقة هذه، فهمتونا بالكدا ورديتولنا الدنيا حفاظة وكرسي وصبور. ثم نقص كبير برشا متاع فهم وعلم وتجربة واثبات وعلاقة بالدنيا. كل معلومة تتعدى على مخك لازم علاش وكيفاش وريني اللي هي صحيحة وما تنجمش تكون حاجة أخرى واش نزمر بها. نعرف برشا عباد تشد في روحها باش ترالي الدنيا غلطة وتقول كيفاه اللي نعملوا فيه هذا الكل غلط. هي نعم وتافه زادة، لازم العباد تتوقع على الأقل مرة اللي الدنيا ماهيش كيف ما لازمها تكون على الأقل في حاجة. وفما بعد اخر ما يجيش المخ العباد الكل كي تقول لهم علوم، والعلوم جست مثال ما تنساوش اللي هو يتمثل في ان نجمو نبنيو حاجات باش نردوا العباد ما اقوى ما خير في بدناتها، باش نردوا الحاجات اللي نسكنوا فيها مجهزه ضد الامراض والكوارث، باش نردوا الحاجات اللي نركبوا فيها ما نضرناش كيما تو، باش نردوا الحاجات اللي نسكنوا فيها زاده تتحرك، باش نجمو نبعدوا على اقل حاجه تنجم تضرنا. واهم تطبيق نجمو نستعملوه للعلوم اللي هي السيرفي، البقاء، كيفاش تنجم تقعد عايش، كيفاه تداوي الامراض بالحق مش كيما تو قطاع كامل نتاع طب ما ينجمش يداوي برشا امراض ولا ينحي حاجات كيما الكونسير. وبخلاف الامراض كيفاه تاكل لازم تكون فاهم اي حاجه تدخل النظام نتاعك وكيفاش تعيش وتتصرف في المحيط نتاعك الكل لازم فهم. هذه السيرفي بركه خلي التكنولوجيات نتاع الدفاع والتكنولوجيات اللي نجم نستعملوها في اطار الارض الكل من قبب واهرامات عندها وظائف مختلفه مارينا شيء من الدنيا كيفاه لازمها تكون. فما حاجه كانوا يعملوا فيها برشا ناس اللي هي الفهم نتاع الكون والدراسه نتاعو، تجارب وبحوث في دارها مقراتها جماعات لم بعضها وغيره نساوها العباد حد ما عاد يهمه، رغم اللي الناس في طبيعتهم انهم يسالوا ويطوروا ويحسنوا. عليه تنحات الطبيعه هذه في اغلبيه العباد؟ من ننظف بيروك واعطينا نظرياتك على الدنيا، وهذه اسهل طريقه باش تبحث باللوجيك اكاهو. ومرحبا بيك في سبورت جيرز.